عدنا من جديد أيها الأصدقاء ببرمجة خاصة بالتاريخ، لكن تعديل أجزاء التاريخ. الآن نستطيع عن طريق الفيجوال بيزك أن نعدل هذا التاريخ. هذا التاريخ الذي تم اختياره عن طريق MDR يعرض له رسالة، وهذه الرسالة نستطيع من خلالها إضافة السنة بواحد للMDR للمتغير، وإضافة الشهر بواحد، وإضافة اليوم بواحد، وأيضا إضافة الساعة بواحد، وإضافة الثانية في واحد. تمام؟ فإذا لكي نلاحظ الدقيقة ما هو البرمجة وما هي النتيجة. لاحظ هذا هو التاريخ 17/8/2016. الآن أصبحت 2020 لأنه تم إضافة السنة، ونلاحظ أنها صارت رجعت 2019 لكن أصبحت 17/9، وهنا أصبحت 18/8/2016. يعود التواريخ القديمة فقط يتم زيادة اليوم أو الشهر أو السنة. والبرمجة هنا إضافة ساعة واحدة، بالأساس نحن لا يوجد لدينا ساعات، فإذا أصبحت ساعة واحدة، أصبحت دقيقة واحدة، وأصبحت ثانية واحدة، تنتهي البرمجة. فإذا البرمجة الموجودة لدى الآن تعالج أنها باختصاص معين بجزء معين تستطيع أن تضيف رقم معين لتاريخ قديم. برمجة جميلة جدا تفيدنا في تخصصيات خاصة بالتاريخ. نلتقي غدا معكم مبرمج جورج وزير قصر الصوت في الدروس الماضية، الدرس الماضي وهذا الدرس والدرس اللاحق إن شاء الله. تخصصنا هو تسجيل التاريخ في هذا الفورم، لأن الموقع الذي دخلت عليه على اليوتيوب كانت دروسه منظمة، واستفدت من هذه الدروس ونسقتها بطريقة مناسبة وكانت متسلسلة خاصة بهذا الاختصاص. شكرا لمتابعتكم.